زمان قوي لما مصر كانت بتكتب اسمها في أول سطور التاريخ، ظهرت بنت جميلة اسمها خمد، بنت فلاحة وبسيطة، وكانت عايشة جنب النيل، وكانت أكتر فصل بتحبه فصل الربيع. في يوم اسمه شمو كانت بتقوم الفجر تلون البيض وتشم النسيم وتقول الحياة رجعت من تاني. والسنين عدت والمعابد بقت كنائس وجوامع والحياة اتبدلت، بس خمد فضلت خمد، بتلبس اللبس بتاع العيد وتنزل تلون البيض وتشم النسيم. كانت بتحتفل بكل سنة بالعيد اللي عمره ما مات، سموه شم النسيم، علشان في كل ربيع لما تحتفل بالعيد وتشم النسيم وتلون البيض دايما نفتكر ان دي فرحة خمد من آلاف السنين. شم النسيم ده مش مجرد عيد، دي ذكرى بتتنفسها مصر. وما تنساش تاخد جولة في الصفحة، وإلى أن نلتقي، سلام.